السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسعدكم يحميكم يسعدنا ويحمينا، قولوا امين. رجعنا لكم حلقة جديدة سهلة وظريفة لتعجبكم. هو شلون نسوي الزعتر البلدي. سهل، ما بده شيء. انا سويت زعتر على الفيديو من قبل، لكن اجا كثير تساؤلات عن المواد الثانية الإضافية اللي بنقدر نحطها للزعتر، من يانسون ومن ضامة ومن فستو وما إلى ذلك، يعني من الأمور الثانيات يلي يمكن الاستغناء عنها. فالمكونات الأساسية تبع الزعتر هن ثلاثة، احفظوهم. هي عبارة عن سمسم، الزعتر بنوعينه إذا بدكم، هذا زعتر بلدي وهذا زعتر بري. هذا اسمه تايم بالإنجليزي وهذا اسمه أوريجانو. فأنا بزرعهم بالصيفية عندي وباخذهم بعدين بيبسهم بمكان معتم مشان يتم لونهم أخضر. شايفين شلون؟ بعدين بقيمهم من أعوادهم. فهذا تايم زعتر بلدي، وهذا أوريجانو اجاني من الأردن هذا، وانا عندي كمان شويه ضفته لهم. فعندي هالنوعين هدول، فهدول بدي اطحنهم بالطاحونه كهربائيه. عندي السمسم حمصته شوي، شايفين هذا حمصته السمسم، اخذت نصه وسويته طحنته منيح بالطاحونه. هذا هلا سمسم مطحون محمص بس، وهذا صاغ سليم. بس بنتي الله يرضى عليها سوتها هاي الشكل، هذا مثل الشكل تبع اليوتيوب، الله يحميها. وبعدين معها بدكم شو بدكم؟ قلنا لكم سماء شويه صغيره، يعني هي ربع كاسه، مع طبعا كاسه زعتر، ونص كاسه سمسم محمص صاغ سليم، ونص كاسه سمسم محمص مطحون. معهم هدول، بس هدول ثلاث شغلات قلت لكم عليهم. بدكم رشه ملح، رشه حمض ليمون، وشويه زيت نخلطهم. بعد ما نخلط كل شيء بنخلط معهم شويه زيت وبنفركهم بايدينا وبتصير الزعتر ولا اطيب منه. هلا مثل ما قلت لكم هدول الاساسيات وصار زعتر عندكم وخلص. بدكم تضيفوا عليهم اضافات ثانيه بصير، مثل مثلا هلا بقول لكم اياهم. بدكم فستق بصير، بدكم بزر بلدي بصير، شمره بصير، يانسون بتصير، كزبره بتصير، كرايه بتصير. هدول كلهم شغلات. حتى محلب في منهم بيحطوا. انا بدور على كل السوبر ماركت اللي موجودين بالاسواق كلها، كل فتره وفتره بتطلع على الجديد اللي نازل من الزعتر، من الاردن، من سوريا، من فلسطين، من كل انحاء العالم. بشوف شو المكونات اللي جواتهم، وبتطلع كذا وبدقدق وبشوف شو حاطين في جواته. حتى في منهم من الزعتر اللي قالوا عليه انه هو زعتر، ما في جنس الزعتر كله، في ضامه وسمسم وما الى ذلك، وما في زعتر. فانتم بتساوي البيت ولا اطيب منه. يلا هلا شو نساوي؟ هلا بنطحن الزعترات، بعدين بنضيف المكونات معهم مع بعضهم ونخلطهم وخلصت. هي بنطحن. هي الزعتر بنوعينه، اوريجانو والتايم، يعني زعتر بلدي وزعتر بري. يعني بيطلعوا هدول كاسه، بدنا اياهم كاسه مشان مع العيارات الثانيه. هلا مع كاسه الزعتر المطحون بنحط نص كاسه سمسم محمص مطحون، نص كاسه سمسم محمص صاغ سليم كامل، والسماقات ربع كاسه، وشوي دريت حمض ليمون، ودريت ملح، بنحرك. شايفين لون ما احلى؟ هذا حتى تاخذوا سر انه يتم الزعتر بعد ما تيبسوه اخضر، انه تحطوه تيبسوه بمكان مظلم معتم. عرفت شلون؟ مشان يتم محافظ على اللون الاخضر. شايفين ما احلى؟ واي شغله يعني. هلا حتى النعناع اذا كنت يبسوه كمان حتى يتم اخضر، بعد ما يبس حطوه كمان يبسوه بمكان بلا ضوء. هي نصيحه. فهلا انتم بتذوقوه وبتشوفوا. بدكم زياده مثل ما قلت لكم سمسم بتساوي بصير، بدكم زياده سماق حطوا، بدكم زياده ملح حطوا، بدكم زياده حمض ليمون بصير. فانا هلا مثلا لونه شايف شلون ساعته خضار كثير، بقدر احط عليه اكثر سمسم مشان يظهر اكثر. كمان السمسم الناعم المطحون كمان بصير لونه اشقر. يعني انتم فصلوا لبسوا. بالاخير بنحط له شويه زيت وبنفرك بايدينا لحتى يصير الزعتر طيب. شايفين لونه صار ما احلى؟ وانتم اذا اشتريتوا كمان، وهي بنحط له شويه كمان سماق
إذا اشتريته كمان من السوق انتبهوا للمكونات. أهم شيء يكون أول شيء زعتر، ثاني شيء سمسم، ثالث شيء سماق. هذا الزعتر بكون الأصلي مو مغشوش. أنا عبيكم رحت على السوبر ماركت وطلعت لقيت في زعتر جاي من البلد أو البلاد، بس ما في زعتر، بس في ضامة مطحونة وكعك مطحون وسمسم كذا، بس ما في زعتر. فانتبهوا. هلا نحطوا الزيت هيك عليه شي معلقة كبيرة، بعدين بتفركوه بإيديكم حتى يتشرب كله من الزيت. شايفين شلون؟ وهي بهالحالة هاي صار زعتر ولا أحلى منه، ريحته بتاخذ العال. لو كان بقدر ابعث لكم ريحة الزعتر بالصورة كنت بعثت لكم إياها. خلص هي زعتر والأطيب منه. هلا جبنا رغيف خبز من الميكروويف سخناه، بندوق هلا أحلى زعتر بلدي سويناه ببيتنا من مكونات أصلية أساسية ما في غش الحمد لله. بسم الله. شي بياخذ العقل، طعمة ما بتوصف، خيالية. إن شاء الله تجربوه بيتكم يعجبكم. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء، واللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحلى زعتر.